Bonjour les élèves. أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي. اليوم في إطار تمارين مستوى الرابع ابتدائي ليفغ لو شومان دي لتر غنخدمو مجموعة ديال التمارين اللي كتعلق بالامبيراتيف بريزون. اوكي، انطلاقا من هاد التمارين غنفهمو اكثر لامبيراتيف بريزون. بالنسبه لامبيراتيف بريزون هو الامر، يعني ملي كنبغي نعطي اوردر امر، يعني اوردر هو الامر. ومثلا ما كنعمل شي انترديكسيون. شنو انترديكسيون؟ ممنوعه من الازبال، ممنوع ما كنبغي نعطي شي حاجه ممنوعه، يعني كنستعمل كذلك بريزونت لامبيراتيف. بالنسبه لبريزونت لامبيراتيف والامبيراتيف بريزون يعني كيتصرف ثلاث لي برونون: بروميير بيرسون سينغولير اي بروميير بيرسون دو بلوريال اي دوزيام بيرسون دو بلوريال. غنفهموا اكثر من خلال التمارين. نبداو على بركه الله لي زيكزارسيس. اوكي، كيسيون 1: je souligne les phrases dont les verbes sont à l'impératif. اوكي، عندنا مجموعه ديال لي فراز، يعني ديال الجمل، يعني غنحاولوا نقراو لا فراز ونحددوا واش هاد لا فراز واش هاد les verbes sont à l'impératif oui ou non. Ok, on commence. Alors la phrase A, on commence, ok, par s'assurer d'avoir le plateau et le sac de lettres. Ok, هنا جملة عادية، يعني ما فيهاش impératif، ما فيهاش أمر، يعني هنايا ما نسطروش على هاد الجملة. نمشيو للجملة الثانية ب tirer cette lettre. اوكي، هنايا عندنا امبيراتيف امر، وباش عرفنا امر هنا ما كاينش برونون، يعني ملي كيكون عندنا الامر ما كنعملش فو تيغي، يعني ما كانش عندنا امر نعملو يعني لو فيرب مصرف عادي في لو بريزون فو تيغي. ولكن الفرق ما بين الامبيراتيف و فيرب مصرف في لو بريزون انديكاتيف ان في الامبيراتيف ما كيكونش عندنا قبل لي برونون تي فو نو. اوكي، هنا عندنا تيغي سيت لتر، هنايا اون فراز ان امبيراتيف، نعمل سطر على هاد لا فراز. تري بيان. choisissez les classes bonus. اوكي، اوسي هنايا ما عندناش برونو قبل وهنا عندنا امر اوردر، يعني هنا غنسطر على هاد لا فراز، يعني فيها اوردر، فيها امر، يعني امبيراتيف. اوكي، نمشيو للدي. quand on score à la fin de la partie. اوكي، هنا كذلك هنايا امر كيقول له quand on score à la fin de la partie. اوكي، هنا كذلك عندنا امبيراتيف، عندنا يعني لو فيرب à l'impératif. الوغ غنسطر على هاد الجمله، وكما كتشوفوا هنا ما عندناش قبل ما عندناش برونون، ما عندنا لا tu لا nous لا vous. هنا نعرفها اوتوماتيكمون انني عندي بريزون، يعني عندي لو فيرب à l'impératif. très bien. اوكي، نمشيو للسؤال الثاني. je conjugue les verbes suivants à l'impératif présent. اوكي، غنحاولوا عطينا مجموعه ديال الافعال، يعني كاينين rentrer premier groupe, chanter deuxième groupe, grandir ou garantir ce sont deuxième groupe كيساليو ب er. غنحاولوا نصرفوا في هاد لي فيرب à l'impératif présent، يعني في ثلاث بالنسبه هادو هما ثلاث ديال لي برونون اللي كيتصرف بهم لو فيرب à l'impératif، يعني première personne de singulier، اوكي، première personne de pluriel، وهنايا راه خطأوا في الكتاب، هنا deuxième personne de pluriel. اوكي، هنا عندنا deuxième personne de pluriel. غنحاولوا نصرفوا كل فيرب في première personne singulier، première personne de pluriel و deuxième personne de pluriel. نبداو لو فيرب rentrer في er. اوكي، بالنسبه première personne de singulier كنعمل rentre. اوكي، نمشيو première personne de pluriel كنعمل ons rentrons. اوكي، ons. بالنسبه لدوزيام بيرسون دو بلوريال رونتري كنعمل ez في الاخر. اوكي، الوغ هنايا هما لي تيرمينيزون. اوكي، رونتر رونترون رونتري ons ez. نمشيو شونتي نفس بحال رونتري بحال شونتي، يعني لي فيرب كلهم بروميي جروب اللي كيسالي ب ار كيتصرفوا بنفس الطريقه. اوكي، غنعمل شونت. اوكي، غنعمل في première personne de pluriel chantons ou deuxième personne de pluriel chanter. ok, alors ons كنزول غير er وكنعمل ons oz. très bien. نمشيو دابا garantir deuxième groupe. alors شنو كيكون عندنا في terminaison première personne de singulier شنو كنعمل garantie كنعمل es. بالنسبة première personne de pluriel كنعمل garantissant يعني ens. اوكي، و في deuxième personne de pluriel كنعمل garantissez ez. alors شنو كنعمل هنايا؟ يعني
هنايا كنزول اي ار كنعمل اي اس. هنايا ils sont ils. نفس الشيء بالنسبه لغروندير، نفس الطريقه ونفس التيرمينيزون. هنا نعمل غروندي اي اس على لا فان. هنايا grandissant. اوكي اي grandissez. الوغ سهله، يعني نفس الطريقه اللي كتصرف بها جميع لي فيرب اللي فيهم اي ار على فان دوزيام جروب. عندنا اي اس ils sont ils. الوغ كنزول اد اي ار وكنعمل اي اس ils sont في première personne pluriel و deuxième personne de pluriel كنعمل ils. اوكي الوغ هنايا يعني صرفنا جميع لي فيرب première personne singulier, première personne de pluriel, deuxième personne de pluriel. Très bien. نفهمو أكثر نشوف تمرين آخر. 3. Je mets les verbes suivants au présent de l'impératif selon le modèle. مثلا عطينا مثال هنايا. Exemple غنصرفو entre le verbe entrer نعمل entre, entrant, entrer. اوكي يعني كيما قلت لكم لو فيرب بروميير جروب عنده يعني كنزول ار في التيرمينيزون ديالو، يعني في الاخر ديالو كيكون عندي او ان اس او زد. اوكي نمشيو نفس الشيء بالنسبه للمارشي، غنصرفو بنفس الطريقه. يعني شنو غيكون عندي هنايا؟ غنعمل مارش، نحيد ار ونعمل ونعمل مارشون او ان اس. اوكي ونعمل مارشي الوغ او زد بنفس الموديل نفس الطريقه. بالنسبه لغيستي غنعمل reste. Alors première personne pluriel ONS restant ou deuxième personne pluriel غنعمل EZ rester. Alors كنزول ER ONS OZ. Très bien. دابا IR شنو كنعمل IR؟ عندي في التيرمينيزون IS ils sont IC. يعني شنو كنعمل؟ عندنا غيو سي، يعني هنايا كنزول اي ار وكنعمل تيرمينيزون اي اس. كنمشي بروميير بيرسون دو بلوريال شنو كنعمل؟ غيو سي وكنعمل دوز اس او ان اس، نكتبها ديال تحت. في دوزيام بيرسون دو بلوريال نفس الطريقه كنعمل يو دوز اس اي، وهنايا عوض هنا نعمل اي سي يعني دوز اس او زد. اوكي ريوسيسي يعني ريوسيسون ريوسيسي. نشوفوا نفسها بالنسبه ابلودير. الوغ شنو غنعمل هنايا؟ ابلودي اي اس ابلوديسون. اوكي ابلوديسون ديز ان اس، وفي الاخر غنعمل ابلوديسي. انا ما بقاش ليا في الكتاب فراغ. اوكي غنكتبها هنايا ابلوديسي او زد. اوكي الوغ شنو عندنا؟ اي اس اي سون اي سي ابلودي ابلوديسون ابلوديسي. تري بيان. نمشيو لتمرين اخر باش نفهمو اكثر. الوغ هنايا طالبين منا جو كونجوغ لي فيرب افيك لي برونون انديكي. الوغ عطينا مجموعه ديال الافعال ومحددين لنا برونون. اوكي بيرسون بروميير جروب و دوزيام جروب اكسيتيرا. حنا نحاولوا نصرفوا هاد لو فيرب على حسب المطلوب. اوكي نبداو بلونشير. بالنسبه لبلونشير طالبين منا دوزيام بيرسون بلوريال. اوكي يعني فو. يعني شنو غنعمل هنايا؟ يعني قلنا قبل قبل اوكي لي فيرب هنايا طالبين منا يعني سافو دير عندنا لامبيراتيف، يعني ما كيكونش عندنا يعني هنايا كنعمل في بالي راه عندي دوزيام بيرسون بلوريال، ولكن من كنجي نكتب راه ما كنعملش فو. الوغ كنعملها في الدماغ ديالي ولكن ما كنكتبهاش. اوكي يعني اجي تكتب هنايا دوزيام جروب يعني بلونشي نزل هيدا. اوكي يعني عندي في تيرمينيزون اي دوز اس او زد. اوكي بلونشيسي. اوكي الوغ هنايا عندنا اي سي تيرمينيزون. نمشيو لونطري. اونطري دوزيام بيرسون دو سينغولير غنعمل في بالي يعني اوكي تو كوم سا. اوكي يعني شنو كتكون؟ اونطر بلا ما نعمل لو بيرسون غنعمل هنايا اونطر. نمشي لشوازير. شوازير عندنا بروميير بيرسون دو بلوريال. الوغ غنفكر غنعمل في بالي انها نو، يعني غيكون عندنا ايسون او ان اس على فان، يعني غنجي نكتب هنايا شوا بشويه عليا. الوغ هنايا شوا نكتب الفيرب هنا شوا غنعمل حتى الاس اي ار نزولها، وفي التيرمينيزون غنعمل اي
2 S O N S يعني choisissant يعني هنا غنقول blanchir blanchissez entrer entre choisir choisissant. alors نمشيو للسؤال الثاني. j'écris la phrase au présent de l'impératif يعني عندنا هنا phrase présent يعني مصرفه في indicatif ولكن نرجعها امر. هنا عندنا tu ranges tes affaires اوكي هذه جمله عاديه ديجا عندنا يعني عندنا برونو عندنا يعني بيرسون اللي مصرف فيها الفعل اوكي يعني غنرجع امبيراتيف يعني غنزول تي ولكن اوكي غنعمل رانج غتولي الوغ طالبين منا كوا رانج تي زافير. انا حولت جمله عاديه حولتها لامبيراتيف اوكي الوغ رانج تي زافير وعندنا هنايا بروميير بيرسون singulier عندنا في terminaison ديالو. très bien. nous obéissons à nos parents. هنا عندنا oui alors première personne pluriel يعني كيكون عندنا ان اس à la fin ولكن ما نعملش نو باش نرجعها impératif. شنو غنعمل غنعمل هنايا obéissant ونخليها نفسها obéissons à nos اوكي à nos parents اوكي obéissons à nos parents غنبدل غير لو فيرب. très bien. نمشيو للجمله الثالثه. vous racontez une histoire. هنايا عندنا deuxième personne pluriel غنخليو غنزولو غير vous اوكي وغنعمل هنايا raconter z une histoire raconter une histoire وهكذا نكون حولت جمله عاديه ممكن نحولها يعني ان impératif ملي كنردو البال يعني في impératif ممكن نعملش لي برونو. شو السؤال الثالث. je conjugue le verbe entre parenthèses à l'impératif. remplir préparer fermer اوكي هنايا نحاول نشوف الجمله ونحدد كيفاش غنصرف هاد لو verbe à l'impératif. عندنا remplir le tableau sur ton cahier ça veut dire كنأمر واحد يعني عندنا singulier يعني غنعمل هنايا es à la fin نعمل rempli le tableau sur ton cahier. نمشيو préparer vos dossiers avant le lundi prochain. vos dossiers يعني كنخاطب vous يعني غيكون عندي هنايا في الاخر z يعني غنعمل هنايا préparer انا ما كنعملش البيرسون préparer z vos dossiers avant le lundi prochain. très bien. وبقى لنا ferme la porte de notre classe يعني nous يعني غنعمل هنايا fermons alors هنا نعمل ens هنا كنشوف الجمله وكنحدد هنايا عندنا نوتر كلاس يعني غنعمل ens يعني هنا غتولي جمله remplir le tableau sur ton cahier préparez vos dossiers avant le lundi prochain fermons la porte de notre classe. alors هذه صفحه 97 ديال لو ليفر لو شومان د لتر ديال المستوى الرابع ابتدائي. انا ساليت الصفحه كامله. نتمنى نكون فتكم بهذه التمارين وشكرا والى اللقاء.